السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. جاتنا هاد Citroën Jumpy مضروب ليها joint culasse. السبب هو واحد الدوريته تقطعت وخرج الماء كامل وضرب ليها joint culasse. المهم حنا نفتحوها ان شاء الله ونشوفوا الامور كيف دايره. المهم الاخوان، ال culasse déjà فكيناه وصيفطناه عند ال tour، داروا ليه ال révision، لقاو فيه شويه ديال العوجيه. المهم جبنا joint culasse جديد، حنا دابا مونطيناه. Des goujons ديال ال culasse كيف ما كتشوفوا كنديروا لهم شويه الزيت ضروري على حساب الصداع، على حساب يدخل ساهل، وحتى في الحلان يجي ساهل. وبالنسبه لل serrage راه كنسيريو ال culasse par ordre de serrage، يا اما diagonale ولا escargot، وفي الديار ب les normes اللي عطينا ال constructeur par clé dynamométrique كيف ما كتشوفوا معنا في الفيديو. كذلك بعد ما زيرنا حطينا les arbres à cames، بدلنا ليهم سلسله جديده، tendeur جديد. بقى غير ال fosse culasse حنا كنطويو فيه دابا من الكولا وداكشي على حساب باش تكون خدمه نقيه، مع غير شويه ديال الكولا يسد لك شي ثقبه ديال الزيت يقدر يكولي لك الموطور. المهم حنا بعد ما تنطويه حنا كنمونطيو فيه حتى هو كيف ما كتشوفوا par ordre de serrage، هي boulon باش ال boulon ياخد الحق ديالو، لا في التزياء ما يكونش مزير بزاف وما يكونش مرخوف بزاف كيف ما كتشوفوا. من موراها ركبنا thermostat، كونطروليناها بعدا الا تكون ما كتفتحش. ركبنا ال courroie ديال ال distribution، وضروري ملي تركب ال courroie ديال ال distribution دور 3 المرات ولا 4 بالموتور، تشوف واش كيدور مزيان ولا لا، تشوف واش ال calage هو هذاك كيف ما كتشوفوا. المهم ركبنا les injecteurs، ركبنا ال cache soupapes، ركبنا كاع les organes، circuit ديال المازوت، common rail. المهم ركبنا داكشي كامل. من موراها ركبنا les caches ديال ال courroie ديال distribution كيف ما كتشوفوا، داكشي دقه دقه. ها هو الموطور راه تجمع كيف ما كتشوفوا، ما بقى فيه والو، التيربو ركب كلشي. صافي دابا غير اللمسات النهائيه، ونتمناو من الله التيسير كيف ما كتشوفوا. من موراها ها هو دابا كامل الموطور مجموع كامل. من موراها كنديروا ليه واحد ال nettoyage، كنرشوه بال produit اللي كيرطب لينا الوسخ. من موراها كنغسلو الموطور باش يبان جديد كيف ما كتشوفوا. نتلاقاو ان شاء الله في ال démarrage ملي يركب الموطور. المهم ها هو الموطور ركبناه ودرنا en marche، الموطور جا شعره تبارك الله كيدور، جات الامور كامله مزيان. حيدنا الموطور كامل غير على ود اول حاجه ساهل في التنزيله، كنزلو من التحت وباش تكون خدمه نقيه، ونكونطروليو كاع داكشي كامل، نكونطروليو les chemises، نكونطروليو les organes كاملين، تكون ان شاء الله طلع خدمه نقيه. هاد الموطور هذا 2.2 لتر، كيكون بزاف ديال الطوموبيلات، منهم كيكون حتى في ال Evoque. هذا 150 chevaux. بقى لينا غير هاد les lampes، احنا غادي نطفيوهم بال diagnostic ونعطيو الطوموبيل مولاها ان شاء الله.